اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا صلاة الفجر مع جميع جماعة الحاضرين المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله. يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ستار يا غفار يا ذو الجلال والإكرام. وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمته.